السلام عليكم، مرحبا بكم معي في قناة حلويات أسماء. اليوم إن شاء الله غادي نقدم لكم وصفة ديال الخبيزات بالحليب ناجحين 100%. كيجيو مقطنين بزاف، ما عليكم غير تحترموا المقادير وأيضا الطريقة وغادي تحصلوا على نتيجة مبهرة. قطنيين للغاية وخفاف أيضا، وإن شاء الله تجربوهم وما غاديش يبقاو يخطاوكم. كنتمنى الوصفة ديال اليوم تنال إعجابكم وفرجة ممتعة. إذا على بركة الله، بالنسبة للمقادير أو المكونات ديال هاد الخبيزات، مكونات بسيطة جدا. غادي نحتاجو الدقيق الأبيض اللي هو الفورس أو الفرينة 400 غرام، أو 4 ديال الكيسان ديال العنبة أو ديال الشاي بالنسبة للبنات اللي ما متوفرش عندهم الميزان. غادي نحتاج 60 غرام ديال السكر سنيدة اللي هي 3 ديال الملاعق يكونوا عامرين مزيان. غادي نحتاج 80 غرام ديال الزبده مذوبه اللي هي 2 ديال الملاعق كبار عامرين مزيان قبل ما نذوبوها. انا هنا دايره زبده حيوانيه، ممكن ديروا اي نوع ديال الزبده متوفر عندكم، كيبقى الفرق في المذاق. غادي نحتاج ايضا الحليب 300 ملل حليب دافئ اللي هي 2 ديال الكيسان ديال العنبه او ديال الشاي. غادي نحتاج ملعقه كبيره مملوءه جيدا من الخميره ديال الخبز الجافه ولا 2 ديال الملاعق.